السلام عليكم اخواني اخواتي، معكم اخوكم الحليمي في فيديو جديد. عائله مغربيه الله تواصلت معي في الانستغرام، يعني السيد والزوجه ديالو على ما اظن عنده جوج وليدات، بغى يطلع لاسبانيا فيزا السياحه، لكن الهدف الرئيسي من هذا الفيزا هو يحرقها ويبقى هنا في اسبانيا. وطلب مني عده تفاصيل اللي عطيتهم لي بطبيعه الحال. قلت لي مالا نبارطاجيهم مع الناس اللي بغاو يجيو جداد هنا لاسبانيا. كاينين عده اشياء اللي خاصكم تعرفوها باش ما تطيحوش في الفخ، لان ما يقارب 98% او نقدروا نقولوا 99% من المهاجرين كيرتكبوا هذه الاخطاء، وفي نفس الوقت كيعانيوا لدرجه انهم كيطولوا الوقت عليهم. داكشي علاش تبع معايا الفيديو غادي نعطيك النصائح اللي عطيتها الاخ. صراحه هي نصائح جميله، كيفاش تقدر تلقى الكرا، كيفاش تتعلم اللغه، احسن مناطق العيش، شنو من المناطق اللي رخيصه، كيفاش تبدا كونك كمهاجر ما عندكش الاوراق، كيفاش غادي دير ليها. هادشي كله غادي نحطوه في هذا الفيديو. بطبيعه الحال كنا هضرنا على هاد الفيديوهات ولكن ما تعمقتش فيهم بزاف، داكشي علاش غادي نتعمق فيهم وغادي نعطيكم ادق التفاصيل لدرجه ان حتى تكلفه العيش نقدر نقول لكم شحال غادي تقام عليكم. لان انت جايب وحدك فيزا هنايا باغي تحرقها، الا خصك تعول على راسك لان ما عندكش عائلتك، واخا تكون عندك على الاقل تجيب فلوسك، لان هنا كاينين مصاريف، كاينين اشياء اللي خصك ديرها في الحسبان. داكشي علاش تبع معايا اي واحد جاي سواء فيزا او جاي بغى يحرق او جاي بوحدو، هذا الفيديو ليك، لان صراحه الا تبعتيه غادي تخرج فاهم الكونسيبت هنا في اسبانيا. وهذا الشيء تقدر تطبقوه حتى في فرنسا، بلجيكا، هولندا، ماشي بالضبط في اسبانيا. مي انا غادي نعطي اسبانيا كواجهه بطبيعه الحال، لان كوني كمهاجر مقيم في اسبانيا. على اين لايك ديالكم، بارطاجيو هذا الفيديو على اوسع نطاق، لان لايك ديالكم راه مهمه، واخا ما كتعني لك لا شيء، لكن بالنسبه لي انا والقناه كتعني لك كثير. داكشي علاش الا درتيها اشكرك. نبداو على بركه الله. اخي في الله، اول حاجه بعدوا من المدن الكبيره، لان الثقافه الكرويه اللي عندنا في المغرب كنسمعوا برشلونه، مدريد، فالنسيا، المهم كتروج هاد الاسماء بزاف في المغرب. بعدوا منهم. علاش؟ لان الا دخلنا دابا الموقع مثلا كموقع ايدياليستا او فوتوكاشا او مثلا مواقع اخرى ديال المنازل، انت كونك كمهاجر يلاه بادي ما غاديش تقد على الكرا تماك، لان شحال من واحد دابا قبلك راه طلع لهاد المدن، دوز الفاكونس ديالو، فاش حرق الفيزا بغى يشوف الواقع المرير، يعني باش اكتشف عفوا الواقع المرير، حصل. داكشي علاش بداو كيتواصلوا معايا لدرجه انهم بغاو يهبطوا المدن صغيره وبغاو نصائح كيفاش يلقاو الكرا. داكشي علاش انت ما طيحش في هذا الشيء اصلا، جي معول ديريكت لمدينه صغيره. مثلا انا في مرسيا مدينه صغيره، لكن ما غاديش نقول لك الكرا فيها طالع بحال برشلونه، مي على الاقل تبدا كبدايه موفقه. او مثلا تمشي لواحد، تخرج على السنترو، تمشي لواحد المدن اللي شويه محترمه. وانا كنصحك بجنوب اسبانيا، يعني ما تطلعوش للشمال، جنوب اسبانيا على الاقل تقدر تبدا مثلا في الفلاحه، تقدر تبدا مثلا في ماسينات، تقدر تبدا يعني تخدم في الكحل، يعني مع ناس اخرين، يعني تقدر تبدا فيهم بلا ما يجي شي واحد يقول لك حليمي انت كتهضر على الفلاحه كبدايه. راه كاينين الناس انجينيور وخدموا في الفلاحه، الناس كنعرفهم يعني التخصص ديالو هو الطب وخدم في الفلاحه. كاينين الناس اللي سودور، كاين شيفور خدم في الفلاحه. ماشي معنيته انت راه جيتي خاصك تخدم في الفلاحه، لا، غير على الاقل باش ديباني راسك، باش تكري لعائلتك، باش توكل وليداتك، لان انت ما عندكش الاوراق. انت طبيب، شكون اللي غادي يخدمك؟ ما يمكنش تخدم بلا اوراق. داكشي علاش الاخوان حنا كنعطيو حلول منطقيه. ما انا ماشي عندي قناه نبدا نبيع لك الاوهام ونبدا نقول لك حقه وجنه وناس كاميرا ونبدا نصور لك اسباني كيفاش دايره، لا، انا كنصورها لك كبدايه. كونك كمهاجر شنو غادي تلقى؟ لانك انت فاش غادي تجي اول حاجه ما كتهضر حتى اللغه، خاصك فين تسكن، كيفاش غادي دير ليها. داكشي علاش انت نقول لك مدن صغار وكري واحد الهوستل، ماشي تمشيو حتى لدوك الاوتيلات وتخسروا فلوسكم. وفاش ديك الساعه فاش تكري واحد الهوستل على الاقل واحد 2 سيمانات 3 تخرج انت تقلب على الكرا، تقلب تمشي للريستورات، تمشي للمقاهي ديال العرب، تمشي للمحطات فين كيكونوا العرب، كتشوف الاماكن ديالهم باش يقلبوا لك على الكرا. او الا كنتي انت كتعرف المواقع، تدخل الفيسبوك، تدخل بزاف ديال الاشياء اللي كتخول لك على الاقل تكون عندك واحد الكونتاكت. واش متفقين الاخوان؟ لان شحال من واحد كينتقدني في هذه النقطه الحليمي كتهضر على الفلاحه. انا عطيتكم كاكزومبل كبدايه باش تعاون راسك. انا عاود بلا نقولش انا خدمت في الفلاحه. اي مهاجر هنايا ما يقارب 70 حتى 80% خدموا في الفلاحه كبدايه، ورغم ذلك عندهم يعني دكتورات، مهندسين، الناس كتخدم في البرمجه وخدمات في الفلاحه. اذا الاخوان كونوا عقلانيين، لان هنا التكلفه مثلا انت فاش غادي تمشي لبرشلونه راه البيت داير 500 ديال الاورو، بيت قفز 500 ديال الاورو، كاين ديال 600 700. فما بالك الدار واصله ل 1000 1200 خارجه على السينترو بشي 30 كيلومتر كتلقى دايره 800 ديال الاورو. انت غادي تقد عليها؟ ما تقدش عليها كونك كمهاجر يلاه بادي، يلا خاصك تتعلم اللغه، يلا خاصك. اذا اخوان النصيحه الاولى الا وهي تشوفوا جنوب اسبانيا. ماشي جنوب اسبانيا غادي نقول فين ما مشيتي غادي تسكر، جنوب اسبانيا راه فيه مدن كبار، فيه مدن غاليه مثلا كماربيه، سيفيا، اشياء. المهم نتوما غادي تحاولوا تقلبوا على المدن الصغيره، دخلوا للمابا، اكتشفوا، عرفوا الثقافه. هذه الاولى. اما من الناحيه ديال الخدمه، راه تقدروا تخدموا في الكحل،
انا مثلا خدمت في الاخر في توزيع الاوراق ديال الكباب الريستورات، كنفرقهم على الديور كندير لهم اشهارات. خدمت في الفلاحه، خدمت مثلا في بيتزا بالليل كنبيع بيتزا الحانات الليليه الناس اللي خدمت هما، خدمت بزاف ديال الاشياء. لكن كبدايه داكشي علاش حاولوا تعرفوا على ناس عايشين هنايا، حاولوا تلقاو شي واحد اللي غادي يدعمكم يرشدكم، وخاصه يعني الناس اللي ما عندهاش اللغه، لان على الاقل قبل ما تطلع حاول تستثمر في اللغه واحد شويه. لان انا فاش جيت هنايا راه انا ردات لي ما يقارب عامين، عام ونص بعد هذه ما نحسبوهاش، بحال شي دري صغير حطيتيه هنايا ما كيعرف والو. وانا هاد الهضره كنقول لكم عن طريق التجربه والمنطق، ماشي انا كنجي كنبين لك الاوهام. انا عانيت من اللغه. نعطيكم غير مثال، دابا انا فاش بغيت نمشي للسبيطار راه كنقلب على الناس بالكتايف وكنبقى نفكر فيها يومين وكي غندير وكيفاش يترجم ليا، ونشوف هاد فلان لا راه واقيلا خدام الاخر ما مساليش وخاصو يجيب الوقيته المتزامنه مع داك الموعد اللي عندي، يعني مشكله. عاد خاصك تمشي تقهوى، خاصك تقلب على قوت عيشك. اذا كتعذب. داكشي علاش اخي الفاضل تعلم اللغه اساسيه في واحد البلاد اللي غادي تمشي لها لغه الام. مثلا واحد جا سولني قال لي حليمي انا مثلا كنهضر الفرنسيه باش تنصحني واش اسبانيا ولا فرنسا. شوف اخي انا غادي من ناحيه الاوراق نقول لك اسبانيا، لكن من ناحيه اللغه وعندك مثلا عائلتك سير طلع لفرنسا، غادي تلخص عليك اشواط، لان هاد السيد على ما اظن قال لي عنده عائلته، وغادي تلخص اشواط لانك غادي تطلع تماك. ولكن من ناحيه الاوراق راه شويه صعيبه. لكن الا بغيتي تكافح وتعاني واحد شويه، راه الا قارناك ما بينك انت وواحد اخر، مثلا انت جيت لاسبانيا واحد اخر تاع لفرنسا، انت غادي تلقاك في التيب اشواط. علاش؟ لانك درتي وريقاتك، بديتي كتخدم، زرتي المغرب، شفتي عائلتك، تقدر تفتح مشروع ديالك دارك. عكس واحد في فرنسا الا هو خصو يتزوج وينجب وزيد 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 وعده اشياء. اذا اخوان هادو هما اهم النصائح. مدن صغيره، تعلم اللغه، حاول تمشي للاماكن فين كاين العرب كبدايه. الا لقيتي شي واحد يعطيك اوراق من الاحسن ومن الافضل، لان هذه الطريقه كنصح بها. لان هنايا دابا مثلا عندك وليدات، الا مشيتي نهضروا على تكلفه العيش، الا مشيتي مثلا غير باش تقدا، وحنا كنهضروا على واحد راه غادي يطيب في دارو وغادي يعيش في دارو، ما غاديش يبدا يخرج كل ليله يتعشى برا. حنا كنهضروا على واحد اللي غادي يطيب ويقاد داكشي في دارو، راه مينيموم 250 300، راه اضعاف الايمان. بلا ما يجي شي واحد يقول لا حنا كنخسروا 600 700، راه كاينين الناس كتخسر حتى 1000 في النهار. حنا ما كنهضروش على دوك الفئات الاخوان، ما كنهضروا على واحد اللي مسكين باغي يجي بدا يتقشف شي شويه ويشري من هنا وهنا ويقاد داكشي في دارو. مثلا غادي خدام يقاد بوكاديو في دارو ويديه معاه ويقادو وياكلوا. هادشي اللي كنهضروا. يعني خاصك تكون بريباري لهادشي، خاصك تكون موجد لهادشي نفسانيا معنويا، وفي نفس الوقت ماشي كتسمع حرق فيزا سفران، لا راه حرق فيزا شنو موراها، لان تابعك خاصك دير اوراق، خاصك توكل عائله، خاصك وليداتك وبزاف ديال الاشياء. لدرجه ان كاينين الناس يقول حليمي انا واش نطلع معايا ولادي ولا لا. انا دابا بامكاني نطلعهم، واش نطلع بوحدي من الاحسن باش نكرفصهم. شوف هي تكرفيصهم كرفصهم معاك في الاول، وهكا على الاقل كتبقاو كاملين. لكن من بعد الا درتي وريقاتك وخاصك وزيد وزيد وزيد، يعني خاصك تجيبهم ومعاناه. وقدر الله الا مرض غير شي واحد راه كتبقى موسوس وفهمتي، وعائلتك بعيده عليك. حتى الا كانوا هنا واخا تكون في مدينه اخرى بعيده عليهم بالاف كيلومترات، تشد مترو وغتهبط عندهم يعني، ولا غتشد كار ولا شوف وغتهبط عندهم. فهمتونا يا اخوان؟ المهم نتمنى الفيديو كانت فيه الرساله واضحه، وهادشي اللي كاين. سلام.